ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تاويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب. في إطار الضجة التي عرفتها الساحة المغربية حول أدرجة أو دارجية التدريس في الأقسام المدرسة العمومية، فارتأت جمعية الرسالة وجمعية المعاقين أبي شعيب الدكاني المعاقين أن تقوم بهذه البادرة وتنظم هذه الندوة أو المحاضرة إن صح التعبير حول هذا الموضوع، نظرا لأنه عرف الكثير من الكلام ومن القيل والقال. فلهذا يتقدم الأستاذ عبد الرحيم مفكر بموضوع حول محورية اللغة العربية في بنية العلوم الشرعية، ثم يليه الأستاذ المبرز في اللغة العربية أستاذ الثانوية ستنونبر حول موضوع اللغة العربية والإبداع الأستاذ حمادي تقوى. فليتفضل السي عبد الرحيم مشكورا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا تنظيم لندوة أخرى يوم الأحد 22 نوفمبر في مدينة خريبكا من تقديم أبو علي وهو دكتور متخصص والدكتور عبد الصمد الكبير. بطبيعة الحال هناك بعض الندوات التي تم إحضارها وإيقافها لا سيما في جامعة الأخوين للدكتور عبد الكبير الصمد الكبير، وبمدينة مكناس أيضا تم منعها من طرف السلطات ومن طرف جهات أخرى لا تريد بلغة الضاد أن تكون لغة لهذه الأمة كلغة الدستور. ربما الشق من الكلام سيكون أكاديميا نسبيا، سنقوم بعملية التبسيط، فنحن لسنا من أهل الاختصاص وأنا أتحدث عن نفسي. فالمتخصصون في العلوم الشرعية هم في حاجة إلى اللغة العربية بالفعل، ولكن أغلب دراساتهم والتعمق فيها لا يرتكز على اللغة العربية في مجالاتها الإبداعية ومجالاتها النحوية والصرفية، وإنما يرتكز عليها في مجال أصول الفقه وعلوم الحديث وعلوم. أثرت العلوم الشرعية في العلوم اللغوية وأثرت العلوم اللغوية في العلوم الشرعية، وهذا سنأتي له بأمثلة. أولا أثر العلوم الشرعية على العلوم اللغوية على مستوى الهدف. على مستوى الهدف فظهور النحو، لأن الآن إحنا كتلاميذ حينما نقرأ لغة منقوطة ومشكولة، القرآن لما كتب لم يكن منقوطا، ولذا قد تجد آية فيها يبشر وفيها ننشر وننشزها وننشرها، وحده تلقى فيها الرعد نقطة كتقرأ هذو قراوها ننشزها وأخرى يقراوها قرئت بننشرها، ولا يتغير في كثير من الأحيان المعنى والدلالة، ويستدل كل قارئ على قراءته، ولذا سنأتي إلى نموذج. فظهور النحو كمادة الآن أصبح لها التقعيد، هذا وباقي العلوم هي علوم اللغة بشكل كامل أثر في العامل الدين، فكان بعد الدين حفظا غير سليم. واحد جملة غير سليم، بحال شي واحد كيحفظ عن الطالب ويقول ليه فخر عليه السقف من تحتيه، قال له ضروري يدير فهم الحفاظ، هو ما فهمهاش وما حفظهاش، قال لي السقف طاح من تحت فخر عليه السقف من تحتيه، قال لي كون فهمتيها غتقرا فخر عليه السقف من فوقيه. السقف ما كيطيحش من تحت، كيطيح من الفوق، فبعض المرات كيكون الفهم ما كايناش ويقرأ الناس. فحينما خشي العرب
على مستوى التقعيد ونظروا إلى أن هنالك اللعب. ونحن الآن بالمناسبة قد يكون الأستاذ متميزا في الإعراب ومتميزا في يجي لك الإعراب يعربه كامل. سيدنا عمر الخطاب يقول كلاما جميلا، يقول: لا يقرأ القرآن من لا يفهم اللغة. لا يمكن أن تقرأ القرآن وأنت لا تفهم اللغة. ويجب أن نقف هنيهة عند كيف كتب في الأول القرآن. كتب في اللحاف والجلود وغيره، لم يكتب منقوطا، ما كان منقوطا، كان القرآن عبارة عن رسم صورة تتضح، لا توجد التاء لما رام عند. فكذلك الحروف كتولي في الدماغ ديال الإنسان، وهذا من نعم الله سبحانه وتعالى على الإنسان. فعلوم يقول ابن فارس: تعلم اللغة العربية واجب على كل أيضا من يقع عنده إشكال في الصرف. أشي أستاذ قالت لا ما الصرف وليس، قال لي آلوس وتالوس، قال لي تالوس فكيولي هذا القراءة المستوى الثاني على مستوى النشأ. يعني كيف نشأ هذا الأمر؟ فنشأت النحو كانت مرتبطة قلنا بعامل ديني بحر اللي هو شيوع اللحن والخوف على القرآن من الظهور وفي السطور، إلى أن يرث الله أرضا عليها بحفظ كتابه. وأستسمحكم على الإطالة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا لأخينا عبد الرحيم على هذه المداخلة القيمة. لا شك أن موضوع اللغة العربية ومكانة اللغة العربية يعني مرفوعة بإذن الله، بحكم أن القرآن الكريم هو رافعها وهو حافظها بحفظ الله له. فاللغة العربية كما قال الأستاذ متشعبة، لغة بحر. علوم المرتبطة باللغة العربية كثيرة، علوم مرتبطة باللغة كلغة، وعلوم شرعية، علوم يعني كثيرة ترتبط بهذه اللغة القيمة. ونحن هنا نحاول أن نلامس من خلال مداخلة الإخوة بعض الجوانب التي تهم اللغة العربية على يعني العبء أو هذا التعب أو هذا الحضور ديالهم. أشكرهم جزيل الشكر. الأستاذ حمادي تقوى سيتحدث لنا عن اللغة العربية وسؤال الإبداع، فليتفضل مشكورا. لقاء مبارك إن شاء الله للحديث عن اللغة العربية، محورية اللغة العربية. عندما نتحدث عن محورية اللغة العربية فإننا نتحدث عن شيء خاص وسط ما هو عام. اللغة بشكل عام سواء كانت عربية أو عبرية أو آرامية أو فرنسية أو إنجليزية هي محورية، هي نشاط محوري يمارسه الإنسان. لا يمكن لك أن تعبر عن جمال لوحة بأن ترسم لوحة إلى جانبها. تعبر عن جمال لوحة باللغة، تعبر عن إعجابك بمقطوعة موسيقية أو بقراءة قرآنية انطلاقا من اللغة أو اعتمادا على اللغة. اللغة وحدها هي القادرة على التعبير عن الفكر. اللغة متضافرة مع الفكر، هي وعاء الفكر. لا يمكن الإنسان أن يفكر دون استعمال اللغة، ولا يمكن الإنسان أن يتكلم دون أن يفكر. اللغة كما قلت نشاط مركزي في حياة الإنسان. لا يمكن أن يعبر الإنسان عن ذاته إلا انطلاقا من اللغة. حتى وهو يرسم فهو يحدث ذاته، لأنه لا وجود لصمت. حتى وأنت منشغل عن اللغة أو منشغل عن التواصل مع الآخر فأنت تتحدث. فكما يقول فيتجنشتاين، هذا عالم نمساوي متخصص في اللغة في فلسفة اللغة، يقول الصمت ضجيج من الكلمات. فعندما تكون صامتا وتفكر الداخل، الحوار الذي يحدث، المونولوج الذي يحدث في داخل الإنسان هو ضجيج من الكلمات. يتم انتخاب أو انتقاء كلمات للتواصل مع الآخر. فعندما تقول مثلا، عندما تريد أن تتواصل مع الآخر، عندما تريد أن تقول الجملة التالية مثلا: قاتل زيد خالدا. اللسانية تهتم بجانب هو الجانب الذهني، كيف تتكون اللغة في ذهن الإنسان، أو كيف تتكون الجملة في ذهن الإنسان، الجملة باعتبارها وحدة لغوية، كيف تتكون في ذهن الإنسان قبل أن تخرج إلى الوجود، قبل أن يسمع الإنسان هكذا: قاتل زيد خالدا. تتحول إلى قاتل، ويتم الاحتفاظ بالفاعل والمفعول به.
قاتل زيد خالدا. هذا على المستوى الديني، هذا على المستوى الترجمة الصوتية لما يدور في ذهن الإنسان. هذا على مستوى التعبير البديع. ومادة بدع أو جذر بدع في لسان العرب مرتبط بالاختلاف في الخلق، تخلق الأشياء مختلفة. هذا هو الإبداع في لسان العرب لابن منظور. والإنسان في الأرض عندما يريد أن يبدع، الله هو المبدع في السماء وهو المبدع المطلق وهو البديع، صيغة المبالغة فعيل. المبدع المطلق، المبدع الذي لا يخطئ، المبدع الذي لا يمس إبداعه النقص. عندما يبدع الإنسان على الأرض فإنه يحاول، وقد قال أبو تمام: فاغتنم تتجدد. إني رأيت الشمس زيدت إلى الناس محبة أن ليست عليهم بسرمدي. لأن الروتين لا يقتل المتلقي فقط، بل يقتل اللغة كذلك. فإذا استمرت اللغة مثلا أبطلنا المجالات الأخرى، أبطلنا المجال الإبداعي، المجال الشعري، المجال المسرحي، واعتمدنا على اللغة التقريرية، مثلا اللغة السياسية، اللغة التي تتحدث عن السياسة فقط. لأن هذه اللغة السياسية هي لغة جافة. أما اللغة الإبداع فهي لغة تتحرك فيها اللغة، تأخذ فيها موقفا، يأخذ فيها الكاتب موقفا من الآخر، موقفا من الحياة، رؤية للعالم، لأن اللغة تعكس رؤية للعالم. رؤية الشاعر للعالم هي ليست كرؤية أشخاص آخرين. في العصر الحديث خرجت اللغة من شرنقتها العربية، خرجت، عرف العالم نجيب محفوظ، عرفوا الإبداع العربي، ترجمت الأعمال العربية، أصبحت الرواية العربية معروفة عالميا. أصبح وسمي العرج مثلا الروائي الجزائري ترجم إلى العبرية، ترجم إلى الإسبانية، ترجم إلى الإيطالية. إلى جانب ما كانت اللغة العربية في سؤال الإبداع العربي المعاصر، هناك تأثر المبدعين الغربيين باللغة العربية. والعلماء لا يدرون المقصود من الكلمة. إذا هنا هذا العالم يذهب إلى كذا والعالم الآخر يذهب إلى كذا. أما مختلف الحديث فهو تعارض بين حديثين صحيحين، لا أقول حديث صحيح وحديث ضعيف، بين حديثين صحيحين. يعني الأول صحيح 100% والثاني صحيح 100%. فلكي نرجح حديث عن حديث لا بد من مرجحات، منها أولا اللغة العربية. أريد أن أرد على من يريد أن يطبق اللغة العربية وأن يريد أن يجعل الدارجة هي الأصلية. فهذا الذي يريد أن يجعل الدارجة هي الأصلية، فهذا يريد أن يجعلنا متخلفين. معنى التخلف يجعلنا منقسمون أو متشتتون. من أجل فهذا يريد أن يتدرج لنا بالدارجة من أجل أن يكتسب النيل الهدف الأساسي، وهو أن يبتعدنا من القرآن الكريم، لقوله تعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون، أي لعلكم تفكرون. هنا يتضح لنا أهمية القرآن الكريم المنزل باللغة العربية. الظروف اليوم تختلف عن الظروف السابقة، بحيث اليوم أصبح يعني يحكم العالم التطور الاقتصادي والتطور العلمي. في السابق نعم الإبداعات والثقافية والفكرية أغنت يعني اللغة العربية وساهمت يعني في انتشارها وتطورها إلى غيره. أما اليوم فأنا أعتقد أن الأمر مختلف. لماذا؟ لأن الآن التطور الاقتصادي تطور شعب ما اقتصاديا، فهو يساعد على التطور اللغوي.